انكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان. الغوث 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 أدركنا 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 الساعة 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 العجلة العجلة العجل يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره، السلام عليك وعلى جدك رسول الله وعلى جدتك خديجة الكبرى وعلى أبيك أمير المؤمنين قائد غر المحجلين وعلى أمك فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وعلى أخيك الحسن المجتبى وعلى أئمة المسلمين من ولدك الطيبين الطاهرين المعصومين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا بقية الله يا صاحب العصر والزمان. الأمان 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 يا مولانا يا صاحب